أريد أبدي لكم بقصة. أعرف شخص هو مبتكر، مناضل، طموح، كل حياته مع أنه صار به مطبات كثيرة يظل يناضل. تزوج عمره 23 سنة، وورا ما درس دراسات العليا صار بروفيسور بالجامعة للعلوم، صار عنده 3 جهات. ومع الأسف صار حرب ببلده واضطر إنه يتهجر لأوروبا ويبدي حياته من صفر مع دعم عائلته. غير شغله وصار كاتب، مدير أعمال، وهسه بالتقاعد صار فنان عالمي مشهور. ما أعرف من تخيلتوا دماغكم منه هذا الشخص، بس حبيت أقول لكم إنه هذا الشخص هو أمي. مع دعم والدي، وهو أيضاً شخص مبتكر وحديث ومناضل وعنده إجازاته الشخصية العميقة، قدرت أمي إنه تبني حياتها الأسرية الناجحة، ومع نفس الوقت تحقق أحلامها وطموحاتها. وما أقول لكم المقلوبة مالتها طير العقل. ليش أقول لكم هاي القصة؟ لأن الاستقلال المالي، وخاصة الاستقلال المالي للامرأة، مهم جدا. يغير مجتمعات، يأثر على الأجيال، وينتج ناجحين مثل ناس في هالبلد، سواء بنات بلد. شنو إذا أقدر أقول لكم إنه العراق ما يقدر يزدهر بدون دور الامرأة بالاقتصاد العصري؟ تخيلوا عراقنا مزدهر عصري، وين كل امرأة عندها حرية بالقرار في شؤونها، أحلامها، في أسرتها. هذا مو حلم بعيد المنال، هذا مستقبل نستاهله احنا ونقدر نحققه سوا، ويبدي بالحرية المالية. زين، هي شنو الحرية المالية والاستقلالية المالية دا أحكي عليها؟ ببساطة بشكل عام، الاستقلالية المالية هي من دخل الفرد الشخصي يكون أكثر من مصروفاته. للمرأة يعني تمكين المرأة بالمجتمع اقتصادياً وبشكل كامل. يعني تمكين الفرص الاستثمار، المدخرات إلها، الخدمات المصرفية، الوظيفات، الوظائف، يعني تعزيز حقوقها الكامل. هذا الشيء مهم جدا. على مر تاريخ العراق دافع المجتمع العراقي على حقوق المرأة، من العمل والتعليم والحماية من العنف والحرية التنقل الآمن في الأماكن العامة. على فكرة الجمهورية العراقية خصوصاً بالخمسينات كانت كثير مبدرة بهذا الموضوع من خلال الشرق الأوسط، وطلعت قوانين مثل ضمان الأجر المتساوي بين الجنسين والإجازة الأمومة. كما أنتم تعرفون مر البلد بحروب كثيرة وانعدام الأمن، ورجعوا النساء إلى بيوتهم، وتكاثر حالات الزواج المبكر والعنف المنزلي. خلينا نلتفت للحالة الحالية لاستقلال المرأة. غير اللي يمثلون النساء من الشعب تقريبا نص، صح؟ ولكن مع الأسف الفرص تكون محدودة جدا للعمل. وفقا للبنك الدولي أو الورلد بانك، فإن العراق سجل أدنى منصب في الشرق الأوسط وبالعالم بناحية فرص العمل كما ما تشوفون. وفقا للبيانات الحديثة
فإن فقط 8% من النساء يشتغلون أو يبحثون عن العمل في العراق. شنو معناتها؟ مثلا في الإمارات بين كل امرأتين واحدة تشتغل. في مصر بين 6 نساء واحدة تشتغل. بالعراق مع الأسف بين 12 امرأة واحدة فقط تشتغل. هذه كارثة. وأكثر اللي يشتغلون بالقطاع العام وهو مثل الحكومة، مع نسبة أقل بكثير بالقطاع الخاص. رغم أن القطاع العام للدولة العراقية هو كبير جدا بسبب الثروة النفطية، القطاع الخاص بعد بدايته. تعرفون أنه العراق يعتمد على 93% من دخله عن النفط. 93%. وهذا ترى الدهور صار كم سنة صعد النسبة. ضعف القطاع الخاص بأي بلد هو شيء مخيف وخطير جدا. ليش؟ لأن يتعرض إلى صدمات اقتصادية. شنو هي الصدمات الاقتصادية بحالة العراق؟ إنه إذا انخفض سعر النفط في السوق العالمي، ميزانية الدولة تندهور وتضعف. ما تقدر الدولة تدفع رواتب، ما تقدر الدولة تدفع رواتب تقاعد مثلا. فلهذا دور الامرأة في القطاع الخاص خصوصا شيء مهم جدا. إذا يقدر العراق، المجتمع العراقي، يحفز 25% فقط، يعني ربع النساء، للعمل، الدخل للعراق يصعد بشكل جوهري. نقدر نصعد الدخل ب$73 مليار. خلي يتخمر هذا الرقم شوي. $73 مليار. $73 مليار تقريباً 3/4 من دخل الواردات من بيع النفط حالياً بالعراق. يعني تقريباً نسوي دبل في الدخل. خل نبتعد شوي على الأرقام، يمكن دخلت عليكم شوية، ونلتفت على تأثير هذا الموضوع على المجتمع. استقلال المرأة المالي يغير الحياة. يمكن المرأة أنه تكسر دوائر الفقر والاعتماد وتشارك بالمجتمع بشكل ملموس. تقدر تتمكن من حرية الاختيار. إذا تريد تختار تشتغل شغل مناسب إلها أو يعجبها، أو تقعد بالبيت دارية أطفالها بكم سنة إذا تريد، بلا تفكير بلا توتر إنه من حالها المالي، راح تقدر. المساواة المالية تمكن النساء إنه يستثمرون بصحتهم، بصحة أطفالهم، تعليم أطفالهم، وهذا تأثير على المجتمع كله. تعرفون إذا من المرأة تشتغل ويصير دخلها شخصي، تستثمر أكثر من 90% من دخلها على الأسرة. هذا شيء مهم إن كنا. هاي الفجوة طبعاً مو فد شيء بسيط، وإلا أسباب متحددة، جذور عميقة اجتماعية، ثقافية، اقتصادية، عدة الأدوار. ولازم نعترف أنه في تحديات كثيرة للمرأة. احنا بدنا نحكي بيه بشكل سهل، بس في تحديات. الوصول المحدود إلى رأس المال، المسؤوليات الأسرية، مخاوف الأمنية، تمييز، والوضع العام بالعراق. شنو الحل؟ طبعاً احنا شفنا انه كثير من النساء يسعون للتعليم العالي، وهذا الشيء لازم نكون كثير فخورين به. بس في شيء اهم من التعليم العالي والتخرج،
وأنه تمكين المرأة اقتصادياً كما قلنا. شلون نقدر نرفع دور الامرأة بالاقتصاد وحثها على توجيه على العمل خصوصاً بالقطاع الخاص؟ في خطوات هي مو سهلة، بس يراد لها ممارسة ويراد لها تركيز. يبدأ بالتعليم، التعليم العالي طبعاً، بس التعليم المهني. نضمن أنه الفتيات والنساء يفوتون بمجالات مختلفة ويفوتون ببرامج مثلا تمحي الأمية المالية، مو بس الأمية العادية، الأمية المالية، أعمال أدوار مثلا الكمبيوتر ستاديز. ولازم ما ننسى أنه مسؤوليات الأسرية طبعا، ونوفر إذا تروح للعمل لازم نوفر إنه في حضانات متوفرة وسعرها مناسب حتى من تروح للعمل تكون مطمئنة إنه أطفالها بخير. في أشياء أخرى مثل خدمات للنساء، خدمات مالية للنساء، قروض صغيرة وفرص استثمارية لهم لتمكينهم وتفتح أبواب جديدة لهذا العمل. بالختام أريدنا نتفق على شيء، أريدنا نتفق أنه الاستقلال المالي للامرأة مو معناه أنه الامرأة تصير أقوى من الرجل، تتنافس وياه أو تصير أحسن منه، لا أبدا. النساء والرجال في المجتمع عندهم أدوار متكاملة، لازم نحافظ على كيان المرأة المستقل، بس بنفس الوقت نضمن أنه هي تقدر تحقق أحلامها وطموحها الشخصية. وطبعا هذا الشيء ما نقدر نسويه بدون دعم الرجال المتفتحين اللي أيضا يسعون إلى بلد شامل عادل ومزدهر. شكرا.